السلام عليكم. عمال البلدية رانا نخدمو نداء الوظيفي العمومي. ابن عمي اتقوا الله فينا، انا 30 عام تاع خدمة دي الجملاين. اه والله لا حرام عليكم، ربي وكيلكم يخدموا في الزبل، الريحة كريهة، ما كان لا دواء لا لبرا لا والو، يدو الجملاين 30 عام تاع خدمة. اتقوا الله فينا، ماذا بكم خوتي بارطاجيو توصل هذا الوظيفي العمومي تاع الشكوبي. اتقوا الله اتقوا الله. اه والله نقعدوا هنايا غير طلابه، ما عندناش. عمال البلدية مساكين كاع ما عندهمش، مغبونين. الوظيفي العمومي علاه اتقوا الله فينا، اتقوا الله فينا. حنا رانا نخدموا في بلادنا، انا لابسين combinaison ماركة، المرض، شجرة مريضه، الزبل. اتقوا الله فينا. الوظيفي العمومي، نداء الوزير الوظيفي العمومي، ربي وكيلكم كما تعطوناش حقنا، والله ما نسمحوا لكم يوم القيامة. خدموا في الزبل، الريحة كي دايرة في الزبل، لا البرا لا والو. هذا بارطاجوها خوتي، حنا لا قلالين، عاونونا باش نوصل للمسائل. قال لك يخدم مسكين مسكين، شجرة مسوسه عليك، والله راه مريض من عيناه. والله حسبي الله ونعم الوكيل. 30 عام تاع خدمة يدير 4 دورو، يوم بعد يقول لك منا منا. اتقوا الله فينا، اتقوا الله في المساكين. حسبي الله ونعم الوكيل. ها شنو نديرو؟ رانا نخونو، رانا نخدمو. الخيان داروا ملاير وحنا خدامه 30 عام تاع خدمة يدي الجملاين. والله لا حرام عليكم. نداء الله يرحم الوالدين، بارطاجوها اللي فيه الخير، توصل للوظيفي العمومي، توصل للوزير ولا توصل. هذا خدامو، عندنا حق في ذي البلاد، انا نخدمو بدراعنا، ماناش نخونو. اللي خونو داروا ملاير وداروا منا ومنا، راح لاوروبا وحنا قعدنا هنايا، معليش نخدمو بلادنا. حسبي الله ونعم الوكيل. اي السلام عليكم.